السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناة فنون الطبخ مع إيمان. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم طريقة تحضير عصير الحامض، وكنتمنى تعجبكم. بقاو معايا نشوفوا مقادير وطريقة تحضير، وكنتمنى منكم تشتركوا في القناة وديروا ابوني وسبسكرايب. غادي نحتاجو 5 كيلو ديال الحامض، وغادي نحتاجو 2 كيلو ديال سنيده. غادي نحكوها في الحكاكه رقيقه حتى تبان لينا القشره البيضاء، وغادي نبقاو على هاد الطريقه هادي تنساليو الحامض كامل. هانتوما كي كتشوفوا كيجيني على هذا الشكل هذا من كنحكوه. وغادي نعصروا الحامض. غادي نزيدو الحامض اللي حطينا على العصير الحامض، وغادي نزيدو 2 كيلو ديال السنيده، غادي نبقاو نخلطو حتى ينسجم لينا الخليط. غادي نخليوها نهار كامل في الاناء، وغادي نبقاو كل شويه نبقاو نحركوه باش داك السنيده تذوب لينا. هانتوما كي كتشوفوا السنيده دابت والعقده وجدات. غادي ندوزو دابا باش نصفيوه في الصفايه.
وغادي نخليوه يستقطر لينا مزيان. وهذه هي العقده اللي كنحصلوا عليها. تقدروا تستعملوها في اي فاكهه بغيتو، في البنان، في التفاح، في اي حاجه، المهم فواكه كامله بصفه عامه. ولا بغينا نشربوه الطبيعي غادي نديرو اطرو ديال الماء فيه 2 كيسان ديال العنبه. الصراحه كيجي خطير خطير. وبالنسبه للقشور ديال الحامض انا ما كنستغناش عليه وما كنلوحوش، كنستعملو في ليكيك، في البانكيك، المهم اي حاجه كنبغي نكهها بالحامض كنستعمل فيها انا القشور ديال الحامض. هانتوما كي كتشوفوا. وبالنسبه للعقده انا كندير 2 كيسان ديال العنبه، كنديروهم في شاصيات وكنديروهم في المجمد، وكيبقاو ليا لمده ديال شهرين 3 شهور فقط. وكل اطرو ديال الماء كنستعمل فيه 2 كيسان ديال العنبه ديال العقده. وهذا هو الشكل ديالو، كيجي عصير منعش وكيعطيكم كميه كبيره ومكونات قليله، وكنتمنى انكم تجربوه وينال الاعجاب ديالكم.